السلام عليكم أعزائي المتابعين، مرحبا بكم في قناتكم جولة وسياحة، فيديو جديد. لا تنسوا تشجيعنا بالإعجاب والاشتراك في القناة. ابقوا معنا. وقعت وزارة التجهيز والماء اتفاقيات مع 6 جهات في إطار تحضير التجهيزات المتعلقة باستعدادات المغرب لاحتضان كأس العالم 2030، ما سيكلف 20 مليار درهم حسب ما كشف عنه الوزير نزار بركة. وأكد بركة في جلسة محاسبة الوزراء بمجلس المستشارين أخيراً أهمية توسيع مجال طرق السيارة من أجل القيام بكل التدابير اللازمة حتى يكون المغرب في مستوى تنزيل دفتر التحملات الذي وضعه الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا. وقال بركة: قمنا بالتصميم الوطني للبنيات التحتية الطرقية في أفق 2040، والذي تم بكيفية تشاركية مع الجهات، لأننا وصلنا إلى قناعة مفادها أنه من الضروري ألا يتم تحديد هذا التصميم دون إشراك المعنيين بالأمر والمنتخبين والوزارات المعنية، وهذا التصميم ستتم المحافظة عليه وتسريعه بحكم احتضان المغرب لتظاهرات دولية. واعتبر بركة أن تحقيق ذلك يتطلب رؤية مندمجة وتعبئة كبيرة في هذا المجال من قبل كافة القطاعات الوزارية، لافتان الانتباه إلى أن وزارته عقدت اجتماعات عدة بمقر وزارة الداخلية بمشاركة 7 قطاعات وزارية. وفوزي لقجع رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم، الوزير المكلف بالميزانية، ورؤساء الجهات وعمداء المدن والوكالات والمؤسسات العمومية لأجل التوافق على وضع تصور مشترك وضمان اتقائية البرامج. وبخصوص مشاريع الطرق السيارة، أوضح وزير التجهيز والماء أن المملكة تطمح إلى بلوغ 3000 كيلومتر من الطرق السيارة لمواكبة تنظيم التظاهرة العالمية، مؤكداً في السياق نفسه أن الوزارة تعمل على تنزيل مشاريع خلال السنة الجارية، أبرزها مشروع الربط بين الرباط والبيضاء، والذي شاءت الأقدار أن يكون مجاوراً للملعب الكبير ابن سليمان، إذ سيشكل هذا المشروع قيمة مضافة لهذا الملعب الذي يعد الأكبر في العالم. وأضاف بركة أن هناك مشاريع أخرى تتعلق بالطريق السيار التي تربط بين كرسيف والناظور، والطريق السيار البيضاء برشيد، وطريق آخر يربط بين طيط مليل وبرشيد الذي يقدر طوله ب30 كيلومترا، مشيرا إلى أن الوزارة بصدد الانتهاء من الدراسة الخاصة بالطريق السيار بين فاس ومراكش عبر بني ملال وخنيفرة، متوقعا أن تكون له قيمة مهمة جدا بالنسبة إلى إنعاش هذه الأقاليم وإعطاء نفس تنموي لكل هذه الجهات، لأنه سيربط تلك الطرق بأقاليم وبفاس ومكناس. وأكد وزير النقل واللوجستيك محمد عبد الجليل بالرباط أن المغرب عازم على إنجاز كافة المشاريع المرتبطة بتنظيم المملكة إلى جانب إسبانيا والبرتغال كأس العالم لكرة القدم 2030، وذلك بغية توفير خدمات نقل وتنقل تليق بهذه التظاهرة العالمية الكبرى. وأشار عبد الجليل في هذا الصدد إلى أن هذا اللقاء يشكل فرصة للنظر في اللمسات الأخيرة التي سيتم وضعها على ملف تنظيم كأس العالم 2030 في مجال النقل والتنقل. كشف المكتب الوطني للسكك الحديدية عن تفاصيل مشروع الربط السككي بين مدينتي طنجة وتطوان، الذي سيكلف غلافاً مالياً تبلغ قيمته التقديرية الأولية 24.6 ملايين درهم، ويهدف هذا المشروع إلى تحسين وتعزيز الربط بين مدينتي طنجة وتطوان عبر شبكة السكك الحديدية. وتشير المعطيات ذاتها إلى المشروع يتضمن إنشاء خطين رئيسيين، يتعلق الأول بربط محطة القطار فائق السرعة بطنجة بالمحطة الجديدة في ملوسة والمدينة الجديدة شرفات، إضافة إلى ربط محطة طنجة بالمنطقة الصناعية.
أما الخط الثاني المدرج ضمن المشروع فيهم ربط مدينة تطوان بالمدينة الجديدة شرافات. وبحسب المكتب الوطني للسكك الحديدية فإن هذا المشروع يأتي ضمن خطة أوسع لتحديث البنية التحتية للنقل في المنطقة الشمالية، كما سيساهم في استعدادات المغرب لاستضافة كأس العالم 2030 بالتعاون مع إسبانيا والبرتغال. قال العالم والمهندس المغربي رشيد اليزمي إن المغرب لديه مؤهلات كبيرة في مجال صناعة بطاريات الليثيوم، وأنه مع الوقت بدأ القائمون على المشاريع المتعلقة بهذه الصناعة يهتمون بها ويعقدون شراكات مع دول أجنبية لجلب هذه التكنولوجيا التي تهم التحول الطاقي والسيارات الكهربائية وغيرها. وأكد اليزمي أنه إذا تم دمج الطاقة المتجددة كالطاقة الشمسية مع تخزين الطاقة في البطاريات سيتم حل عدد كبير من المشاكل المتعلقة بالطاقة. وأبرز العالم الذي ألقى محاضرة حول بطاريات الليثيوم والبحث العلمي والصناعة التجارة في هذه البطاريات في المنتدى الدولي للكيمياء المنعقد بالرباط. أخيراً، أن المغرب يتوفر على مادتين أساسيتين تدخلان في صناعة هذه البطاريات، موضحاً أنه يتوفر على أكبر مخزون عالمي من الفوسفات والذي بدونه لن تكون هناك بطاريات، كما أنه يتوفر على معدن الكوبالت الذي يدخل ضمن مكونات البطاريات ذات الطاقة العالية. وشدد على أنه مع البحث العلمي ومدارس الهندسة وكليات العلوم التي تؤهل الأطر المغربية لمواكبة هذه المشاريع مستقبلاً، خصوصاً مع وجود شركات أوروبية تصنع السيارات الكهربائية وأخرى قادمة من آسيا، فإن الأمر يستدعي صنع هذه البطاريات في المغرب وتصديرها نحو الخارج. ويقود رشيد اليزمي العالم المتخصص في الكيمياء والمستقر حالياً في سنغافورة أبحاثه هناك. ويعتبر ابن فاس صاحب الفضل في اكتشاف سالب الكاطود في بطارية ليثيوم ليون، ما خلق ثورة في مجال الشحن سواء في السيارات الكهربائية أو الهواتف الذكية. كان العالم والمهندس المغربي رشيد يزمي من أول الداعين بالمغرب إلى تشييد مصنع لبطاريات الليثيوم، مشدداً على ضرورة الحرص على اختيار شريك مصنع مشهود له بمراعاة الجودة ومعايير السلامة، وألح على مسألة التفكير في سلسلة إنتاج مترابطة تبدأ من التعدين وتنتهي عند الإنتاج والابتكار، لأن سوق الطاقة هو المستقبل. هنا وصلنا إلى نهاية الفيديو أعزائي المشاهدين، شكراً على مشاهدة الفيديو. لا تنسوا تشجيعنا بالإعجاب والاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا، والسلام عليكم.